السلام عليكم، مرحبا بكم sur Mina Cuisine Astuces Déco. ان شاء الله تكونوا كامل بخير et en bonne santé. جيتكم اليوم avec la recette 2 en 1. Les brownies ou les chutes تاع les brownies درت بيهم des verrines genre tarte au citron à base de brownies. ان شاء الله تعجبكم la recette. De toute façon, le goût y est, c'est très bon et je trouve que c'est beau. Donc c'est نتوما قولوا لي وإلا عجبتكم. دونك هنا عندي 150 غرام تاع لو شوكولا، درت 100 غرام تاع لو شوكولا و 50 غرام تاع شوكولا نوار و 50 غرام تاع شوكولا او لي. هنا عندي 150 غرام، هي نورمالمون 150 غرام تاع مارغرين، انا نقصت شويه باسكو خلصت لي. درت غير 130 غرام، 130 غرام تاع لا مارغرين، حطيتهم في ميكرووند يذوبوا. هنا عندي 3 حبات بيض، زدت لهم 4 مغارف تاع السكر وشويه تاع لافاني لافاني، شويه تاع بيكربونات، دونك مغرف ماشي معمر تاع بيكربونات. نخلط مليح. دونك هنا عندي 100 غرام تاع لينوا، تقدروا ديروا بكاوكاو الا ما عندكمش الجوز. انا درت بالجوز، عندي 100 غرام تاع الجوز قطعته اون بتي كوب وخليت شويه. دونك هنا كي دابت الشوكولا تاعي مع لا مارغرين، زدتها مع البيض والسكر هذاك اللي خلطتهم. دونك هاد البرونيس ما فيش الخميره، فيه شويه تاع بيكربونات. دونك فوالا نخلط مليح. نزيد 3 مغارف تاع لا فارين اللي هي 75 غرام هكذاك تاع لا فارين. هنا نزيدو في 100 غرام تاع الجوز، خليت شويه باش نديرهم الفوق. دونك هنا لا كونتيتي تاع الجوز و لي بيبيت دو شوكولا سي او شوا، هي تقدروا ما تزيدوش كامل لي بيبيت دو شوكولا، تنحوا شويه من هذيك الشوكولا اللي ذوبتوها قبل ما تذوب، تقطعوها بتي مورسو تخلوها لافان ديروها من فوق. دونك فوالا نخلط ونحط فوق البلاطو تاعي، نسحق تجيني اون بون ايبيسور. دونك فوالا نحي كلش، ما نخلي والو. فوالا نسيو نسووها كامل باش تجي ميم ايبيسور. نزيد عليهم الفوق هذوك الحبات تاع الجوز اللي خليتهم نكون مقطعتهم ولي بيبي دو شوكولا، ونخليه يطيب ا 180 160 ا 180 دوغري. قعدوا الا درتوها 180 عسوه باسكو يطيب بالخف، سينو ديروه ا 160 دوغري من 20 ل 25 مينوت ماكسيموم. دونك فوالا انا زدت هذوك الحبات تاع الجوز من الفوق ولي بيبي دو شوكولا ونخلوه يطيب. دونك فوالا شوفوا بعد ما طاب هاوليك كيفاش يجي فريمون هايل، très parfumé، لو غو تاع لو شوكولا. فوالا هنا سخون، مازال سخون. هنا درت اون كريم او سيترون. دونك نحط لكم كيفاش درتها. هنا نحيت دراري ما حبوش يسناو، دونك نحيت لهم ان بو كلاوه. دونك شوفوا هنا كيفاش تجي ليبيسور تاعها. ولا حبيتوه طالع اكثر من هكذا تقدروا ديروه في مول شويه صغير على هذا. دونك انا قطعت لي كوتي باش نحطهم في لي فيغين. ودرت ديكاري للوسطاني هذاك. شوفوا كيفاش يجي تري غوما، شوكولا نوا فريمون وبزاف بنين. دونك هنا اللي قعد لي نقطعو اون تو بيتي مورسو ونعمر به لي فيغين تاوعي.
فوالا هنا ندوزو نديرو لا كريم او سيترون. عندي ان فيغ دو سكر ناقص ان دوا، نزيد ندير ان فيغ دو جو دو سيترون، دونك فوالا. هنا درت زوج حبات بيض كاملين وان جون، و لو بلون خليته ان بلون، نزيدلو مغرف ونص تاع السكر ونطلعو او مورينغ. دونك هنا نخلط الكاس ناقص ان دوا تاع السكر، نزيد قرصه تاع لافاني مع دو زو اونتيي اي ان جون، ونزيد لهم الكاس ان فيغ تاع لو جو دو سيترون، نخلط مليح ونحطهم فوق النار حتى يطيب. وكي طيب نكون عندي ان بتي مورسو، دو بيتي مورسو، واحد 30 à 50 غرام تاع لو بور، دو بريفيرونس يكون زبده ماشي مارغرين، تمد كو خير. نحطو نقطعو هكذا اون بتي كوب ونزيدو في لا كريم تاعي، نخلط مليح حتى يذوب، نطفي على النار، نخليها تبرد لا كريم تاعي، نفيلميها او كونتاكت ونخليها تبرد كومبليتمون باش نبدا نستعملها. وتقدروا تفرغوها هكذا سخونه في لي فيغين وتخلوها كي تبرد باش ديروا لا مورينغ تاعكم. دونك هنايا وجدت. هنا فوزافي لو شوا، الا حبيتو تصفوها صفوها، كي يكون لا كريم فيها لو بلون دوف دو بريفيرونس تصفوها، باسكو بالك لو بلون هذاك مع لي في تاع لا شالور يتشكل هكذا خيوط، دونك سي ديزاغريابل شويه. دونك دو بريفيرونس ماشي دايما تصرالكم هكذا، مي دو بريفيرونس صفوها لا كريم ولا فيلمو كونتاكت ونخلوها في الفريكو تبرد. هنا كي تبرد لا كريم تاعي نجبد لي فيغين هامليك لي مورسو تاوعي ديجا النص اكلاوه طاروا به بصحتهم. دونك هنا ناخذ لا كريم تاعي، شوفوا كي بردت جمدت شويه، شوفوا كيفاش تولي لا كريم. نخلطها ونبدا نعمر بها لي فيغين تاوعي. كي نعمر كامل لي فيغين لا كونتيتي اللي قعدت لي نقدر نديلويها بشويه جو دو سيترون ولا شويه ما باش نعمر هادوك لي بتيت باي هادوك en forme de cœur اللي راح تشوفوهم على fin de la vidéo. باسكو هكذا اون كريم سي ديفيسيل تعمروا بها هادوك لي باي. دونك فوالا هامليك بعد ما عمرتهم زدت عمرت هادوك لي باي، واللي قعدت لي لا كريم اللي قعدت لي راني حطيتها في اون بتيت بواط تتكونسيرفا في الفريجيدير جوسكا 5 6 جور. دونك فوالا شوفوا هنا عندي نجبد لو جون دو لو بلون دوف بلوتو، قلت لكم مع مغرف كبير يكون معمر بزاف ولا مغرف ونص تاع السكر كريستاليزي. نطلعوا لو بلون دوف مع شويه اون بانسي سل الا حبيتو، كي يبدا يطلع نزيدو نديروا له لو سكر ونقعدوا نخلطوا حتى تفرملنا لو باك دو وازو المنقار هذاك. نديروه في اون بوشادو، نديروها في لا بوشادو ونعمروا بها لي فيغين تاعنا ونجوزوا عليهم لو شاليمو. فوالا هكذا بون بريباراسيون وحده درتو دو ديسير تري غورمون وبزاف بنان. دونك هاوليك على فان البرونيس هذاك درت له شويه لا كريم هذيك من الفوق انفيلي. هاد لا كريم قلت لكم خففتها بشويه جو سيترون. اي فوالا هامليك لي فيغين تاعنا، فيغين تارتو سيترون افيك ان فون برونيس مع لي برونيس تاعنا. شوفوا شوفوا هي ما بين ما نحط لا طابل يكونوا
Les enfants, على بالكم, ils adorent le chocolat, tout ce qui est fait à base de chocolat. Donc, Inch'Allah, يعجبوكم les deux propositions de recettes تاوعي تاع اليوم وتجربوهم وترجعوا لي بلا réponse في les commentaires. Donc, أنا شوفوا كيفاش يجي vraiment le mélange تاع les noix, le chocolat, le citron, c'est vraiment très très bon. Inch'Allah تعجبكم la recette. اتهلاو بزاف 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 في روحتكم. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Salam.